يا احمد حبيبي، انت لسه زعلان مني يا قلبي؟ ليه يا احمد تزعل مني يا احمد بعد كل اللي عملته عشانك يا احمد؟ يا احمد انا بحبك يا احمد، بحبك والله العظيم يا احمد حبيبي. اقعد تفتكر يا احمد ان انا ممكن اسيبك واروح للولا علي ولا الولا ابراهيم ولا الولا جمعة ولا الولا عبد الكريم ولا الولا العيال الفوف دي، ولا حتى الولا محمود. الولا محمود عمري ما بصله عشانك يا احمد. بحبك يا احمد وعايزك تقدرني يا احمد، عشان بحبك، انا ماليش غيرك يا حبيب قلبي، ده انا بجد عشانك يا احمد. ومش معنى يا احمد ان ربنا يديني الوسامة والوجه الحسن ده انا اسيبك يا احمد واتغر عليك. لا يا احمد، لا يا احمد مش كده يا احمد، انا عمري ما هسيبك ابدا يا حبيبي. بس عارف يا احمد، عارف يا احمد، لو شفتك عامل لايك او كومنت لاي بنات غير في الكره الارضيه، انا هعمل فيك ايه يا احمد؟ انا هعمل معاك غلط، هعمل معاك غلط جامد يا احمد، اقسم بالله يا احمد، لا هعلم عليك. مع السلامه.